سي بشعيب. سيدي. بلا ما نبداو الثاني والدوخ ولا شي. يلا. صباح النور. الهوزه خاص ما عندك كدوخ ملي كتشوف معايا بحال هاد المبره هادي، يعني جوج البيسات اللي واحد الثمن غادي يكون زوين وزوين بزاف، وكنعطيك البيسه ديال التيل الحرير وغزاله والقفيطين ديالها كذلك كافالي. ما غاديش نقول لك 1500 درهم اليوم، غنقول لك بجوج اخو السي محمد 1000 درهم. اختي اللي مطلوب منك شي اليوم غدوزي احسن 5 دقائق في حياتك، الا فيك الشيب غادي يحيد. خليك معايا حتى الاخر وغتفرجي وغتشوفي داك الشيء اللي ما غاديش تشوفيه في بلاصة اخرى. البيسه تنسيك في البيسه والثمن ديالهم يا سلام. هانا شوفي الخدمة كيفاش دايرة، شوفي اللوينات اللي كنوريك كيفاش دايرين. التيل عاوتاني سيدي محمد هيا الي صعب، والقفطان ديالها يا سلام، القفطان ديالها بوحديتو تاخذ اكثر من الثمن. ولكن الهمزة كيف كنقولوا حنا ماشي خسارة في الحباب، بصحتك وراحتك. هذا الخير بجوج اختي، هادو بجوج 1000 درهم، يعني 20000 ريال اخو محمد، هادو بجوج 1000 درهم. سؤال السي بشعيب الله يجازيك بخير، وغادي يطيح حتى ال client غادي يسول نفس السؤال ولا ما نسولك انا دابا وتجاوبهم دابا؟ مرحبا سيدي، مرحبا. واش مزوجين ولا كتاخذ جوج اللي بغات في هذا الفيديو؟ كيبقى مثلا الاختيار ديالو، ولكن كنقول انا هنا درت الملك ما خليتكش نهضري وما غاديش تعز لي احسن من هادشي. سؤال زوين اخو السي محمد، عطيتك هذا مفتوح وعطيتك هذا مغلوق، يعني ما درتش لك جوج مفتوحين ولا جوج مغلوقين، انا فكرت لك. ومع ذلك بغيتي تقلبي اختي المحل راه محالك. الهمزة اللي كنركز لك علينا الهمزة والجودة والاتقان والثمن راه فابور، جوج ثمن وحده، جوج بالثمن ديال وحده، يعني جوج الباس اللي كتاخذي بحال هاد البيسه ديال مبره راه لاص والخدمة ديالها راه متقونه، خاص ما عندك موزونة بالخيط ديالها. انا غنحاول نزرب شوية باش نوريكم داكشي اللي كاين كامل. هذه هي كذلك التيله هي كتشوفيها، واللي بانت لها ما واضحاش غتواصل مع الدري اللي كتعامل معاه وغيصور لها بالعرض الباطئ وبديك الطريقة اللي بغات، وهادشي كامل توصلك حتى للدار الا ما عجبتكش لاله ديالي. شوف معايا وخاص محمد اللوينات، ولا بانت لك شي ملاحظة قول وخليني نسربيك باش تشوف كلشي ان شاء الله. ها هي عاوتاني 1700 درهم، وكنجمع لك مع هذه وكنقول لك بجوج 1000 درهم. انا الثمن انا براسي ما تيقتوش، الثمن ما صدقتوش. شوف عاوتاني شنو كنوريك اخا محمد، هانا شوف هذا الخير كامل، هذه عاوتاني وهذه راه هذه بوحديتها تستاهل 1500 درهم، وهذه 1500 درهم هي 3000 درهم. كنقول لك بجوج لا 1000 درهم، 20000 ريال. شوف عاوتاني على لون كيفاش داير هذا المبره هذه، هذا اللوين هذا كيبيعوا الناس بهذا الثمن هذا. شوف شنو كنوريك، راه ما كنقصرش في حق في شي واحد اسمح محمد، وديما بالزيد بدون افتخار، الا كنشيطوا عندكم وبصحتكم وراحتكم. هادشي كامل 20000 ريال. ها المارو عاوتاني الله يعمر دارو، كي جاك هذا اللوين قول لي، قول لي اسمع، مشى ملي كتشوف الهوتات كتخلع وكتسكت صافي. شوف معايا عاوتاني هادو بجوج، كاين شي غلط هنا؟ قول لي. ها انت هادشي كامل 1000 درهم، والعبار كبير اختي، العبار كبير ديما ما كاين غير لوفه، الا ما كانش لوفه ديك الخدمة الناقصة انا ما كنديرهاش. نعطيك داكشي اللي تكوني مغيز اللي تاخذيه وتشكريني عليه وترجعي عندي. هادشي كامل ب 1000 درهم، جوج بياسات الثمن ديال نص وحده ماشي تا هذه شنو شحال غدير، وهذه هي كذلك. كانت اختي عينك ميزانك. شوفي معايا اللوينات اللي كنوريك، وراه ما بغيتش نطول عليكم، ولا بغيت نطول عليكم نسرح لك راه كنوريك شي حاجة راه كذب عليك، راه كدوزي واحد 5 دقائق قلت لك تحيد لك الشيبي لا في راسك. هانا شو هذه البيسه كيفاش دايرة هذه، ونزيد نسرح لك عاوتاني غادي ندخل لك في التفاصيل، غناخذ لك شوية الوقت. كنجمعهم لك بجوج وكنقول لك 1000 درهم، 20000 ريال، بصحتك وراحتك. هانا سيدي محمد، ها ال bleu عاوتاني، هانا ال fleur عاوتاني طروادي. هادو بجوج اختي راه ماشي هذه بوحده 1000 درهم، هادو بجوج ب 1000 درهم. الله ينفعك. نزيدك شوف على لون عاوتاني، ها انا اخو محمد زيدك هذا عاوتاني. وباش ما خدمتي الخياطة راه فصاله زوينة، خياطة نقية، باش ما خدمتي غير بالماكينه بصحتك وراحتك. وباش واخده باش خاصك تاخدي انت واخده ومخيطه، يعني حتى فلوس الخياطة غادي تشيط لك هنا في هذه البيعة وشريها، هذه في هذه البيعة وشريها شيطه فلوس الخياطة. شوف عاوتاني هانا، شوف معايا مزيان، هانا 20000 ريال، 20000 ريال، 20000. خيرناك جوج تكاشط ب 1000 درهم، جوج تكاشط وماشي حتى ثمن وحده، حيت الا بغينا نشوفوا بحال مثلا دابا هذا السي محمد راه ما كنعطيكش شي حاجة اللي قلت لك عادية. هذه اختي راه كتسال 1500 درهم. شوفي معايا وسولي على راسك، راه ماشي عيب السؤال كيعجبني انا، كيحصل لي الشرف الا سولتي. هانا وهذه مع هذه المبره وكنقول لك 20000 ريال، ها انت 1000 درهم. سولي زيدي. هانا اخا محمد، واللي خدا شي حاجة بصحة راحت، واللي لقات محسن الله ينفعها، وما نظنش تلقى محسن وما غاداش تلقى محسن، وما كاينش اللي عنده الكبده غيقدر يدير هذا الثمن هذا. هادشي كامل 20000 ريال وبصحتكم وراحتكم. هانا زيدك عاوتاني مطلوب منك اختي، شوف تبارطاجي لصاحبتك ولا طاقيها. كاينه شحال من وحده كتعرف الا عندها شي مناسبة وكتفكر باش تاخذ شي تكشيطه ولا شي وحده مبليه بهذا الشيء هذا، ما عليك تبارطاجي لها هذا الفيديو هذا. يلا قول لي واش هذه بواحد من 19000 درهم؟ اخا بشعيب السلعة راه داويه على راسها، ما تحتاجش تهضر كاع، كاع عليك تصورها بال silence السي بشعيب. بال silence، الصحة والراحة وتلبسوا وتعاودوا.